الشباب بلشوا ينزلوا، الشباب بلشوا ينزلوا. اوه. مرحبا، كيفكم عائلة؟ أنا سارة، إن شاء الله تكونوا بخير. اليوم طلعوا كلهم اجتمع هون. هاي سارة والله ماسكة الوردة من الصبح، بتأمل إذا ماسكة الوردة طول النهار بتعطي طاقة إيجابية. ما شاء الله، أنت شايف طاقة؟ ما شفت ولا شيء طاقة، الساعة 5:30 ولسه ما تحركنا. أنا كمان أسامة، مان، وهون نايا ويمان، نايا ولارا، وأحمد مشي. في بنت حلوة هناك على الأسطوح. أسامة الكاميرا مو zoom لهالدرجة. لا مو zoom. غايد كمان. وين أسامة؟ وطلعوا ميلا وين رايحة؟ ميلا راحت أخذت كرسي نايا. You're not a baby anymore. تعي let's go. Come. Come. Why why? No. Okay، so شو حيصير اليوم؟ هلا رايحين ناكل، so رح يصير رايحين نعمل ski اللي هي التزلج على الجليد. التزلج، بس انا ما حتتسلج. انت شو؟ ما ح يعني ليش اسمها تسلج؟ ليش اسمها تزلج؟ لانه التسلي. لانه شو؟ في نزله. بس لا تخافوا، بعرف انا حامل فما حاتسلج. بصراحة نحن كان جعبانا نعمل vlog نطلع فيه لبرا، يعني نعمل فيه شغلات، فرجيكم فيه شغلات. وبصراحة هون من احلى الشغلات اللي موجودة انه بعز الصيف فيك تتزلج، فحنروح نتزلج كلياتنا سوا. هلا صار فينا نقول هيا بنا let's go. Okay هلا وصلنا. أصالة نفسي يوم بس شوفك شو هاد. هلا وصلنا والله، هلا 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 وصلنا. كيف لحقت؟ وطلع من اجا كمان نارين ومو. Okay so هلا عم بيوقع، حسسوني حتنط من الطيارة. بس هلا لازم نوقع انه اذا صار شيء انت حتدفعي. قديش؟ قد اسامة، يعني ببلاش. يعني ببلاش، الله يسامحك، يعني كثير. شو احساسك انك فاشل؟ احساس كثير حلو، خاصة لما امشي جنب اسامة. Okay، وميلا هون لساتها نايمة واصاله. So اصاله انت وياها لميلا حتقعدوا وين؟ حنقعد مع البطريق. في بطريق جوا وشغلات، وهون ثلج وفي مطعم. هلا جينا لنلبس اغراض التسلج. تزلج هاني، تزلج. تزلج. Okay. بعرف عربي. تزا تزلج. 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 عم يضحك علي. Are you laughing at me? Thank you. هاي جراباتنا. سارة جاهزة وغيث جاهز. شوف كيف بيمشي. Wow، كأنك يعني عملتيها هاي 100 مرة. أنا شكله حيكسر إجره قبل الجنس شو بيقولوا، حفلة الجنس الجني. طلع جاكيت أصالة. ضحك على أصالة، طلع الجاكيت اللي أنا لابسه. أنت شو صار؟ كأنكم طالعين على القطب الجنوبي أنتوا الاثنين. قال لحاله ما في شيء بيجي علي، فأعطاني أكبر شيء، أعطاني ستارة. وين الحريقة؟ أنا جاهز. طلع أسامة، طلع لبس ميلا. Hi baby. ميمي come here, come here ميمي, look how she's working. والله طالعوا شو قاعدة تتمشى. Okay so هلا انا وميلا اجينا هون. ميمي مصدومة. Wonders of life got the prettiest side for everyone to enjoy. Standing up close by the Christmas tree, glimmering light, I am right where I wanna be. I will be home for a couple of days, wander around with you. You and me in the cold, thought it'd never be true. Wherever I go, I got you. Oh, I have stopped running, there is no way trying. You better loosen your belt. Drinking hot wine by the fire, don't care of anything else. It's Christmas. You having fun, Mimi? And some kind of love, my friend. I pray it will never end. Do you like to be here too? It's Christmas. I Outside snow's glistening. It's just you and me tonight. I'll spend all this Christmas with you. هاي غيث هون، غيث، وهنيك لارا ويمان. ارفع ايدك. وهون عمور، ارفع ايدك لحالي. ايه طلع هون، طلع طلع المنظر، حس حالك كندا. شفتوا يا شباب اللي اشتاق لكندا خلص عائلة انا صالة الكم. طلعوا هنيك في طلعة كثير عالية. okay طلع هلا انا وسارة وغيث. استنى استنى بدي افرجيهم نحن وين. طلع طلع المنظر، طلع المنظر. شو سارة؟ خايفة سارة. Irene has the sticks but no skis, and Anas has the skis and no sticks. What the hell? Ready? Go! Woo! Oh my God! Oh my God! Oh! This way! This way! Woo! والله نزلت سارة، نزلت نزلت سارة. wow والله سارة صارت تحت طلع يمان. هلا يمون. سارة وقعت. سارة are you okay؟ خوفتيني عليكي. Oh my god. Are you okay؟ لا you don't need the stick, you need to take it off. الشباب بلشوا ينزلوا، الشباب بلشوا ينزلوا. اوه اوه كل الكاميرا عم تصورك. Are you okay؟ مبين من وجهك تنازل نزلة بتخوف. غيث طلع طلع غيث. قلت طالعين ثلاثة مع بعض. ايه. فقلت بدي اسرع. ايه. بس سبقتك سبقتك، وصلت لهون قلت وطي ولا نط؟ عم باخذ قرار، عم باخذ قرار، اخر شيء فت بالحيط. مين اول واحد حيقلب لسه ما بنعرف، بس هلا بنشوف. انا حصورك من فوق بدون ما انزل. يلا خلينا نشوف. okay يا جماعة رجعنا على البيت، كنا كثير مبسوطين، ولكن أصالة قررت انه شو بك، شو صار؟ وش شو في؟ ضيعت خاتمي بالثلج. طلع وجه. it's okay، مو خاتم العرس ولا الزواج صح؟ no بس اللي جبته مع هذا الطقم. معلش يا حبيبتي حاكيهم، والله حنحاكيهم. اكيد ضيعتي بالثلج؟ yeah كنت لابسه كفوف وكان هو اصلا كبير علي، كنت حاطه هون. طيب ليش حطيتيه ما حطيتيه بالشنطة؟ I don't know. طيب ليه يعني صدق صحي انت كنت عارفه انك رايحة على الثلج اليوم، شو خطر على بالك؟ no ما كنت عارفه. أصالة فضت الشنطة تبعها كلها. فيك تشيك بال car؟ هلا بنزل حشيك لك والله. هلا بنحكيهم حكيهم حتلاقيه دور. ارجع عيد ال footage تبع الكاميرا، شوف ايمتى اخر مرة كنت لابسته. انا ما صورت. صارت. okay it's okay. It's gone. It's okay it's okay. هاني والله والله لا اجيب لك 10 غيره اقسم بالله. خلص يا روحي خلص okay okay. والله حنجيب لك غيره خلص. ما حصل. okay خلص okay انهي الفيديو خلص، قولي لهم subscribe. no حابكي، اكيد حدا لقاه على الارض. طب بلاقي لك يعني خلص حيصير. ما حيتصلوا عليك يقولوا لك لقينا خاتم الماس. انا ما لازم اعرف قديش حقه صح؟ لو بتعرف حتبكي. okay خلص. no ما بدي اضحك. subscribe share. خلص قولي لهم. خلص ما بدي صور. خلص okay قولي لهم subscribe share و like بس. هاني مشان يعملوا subscribe. subscribe ولك اليوم انبسطنا فيه. okay عم حاول اتذكر وين. طب انا رح ارجع ادور لك عليه. عم بلعب بايدي بتذكر. okay حارجع ادور لك عليه. وين؟ المول كبير. ايه؟ ورحنا 100,000 محل. هاني اذا ما لقيت لك اياه حجيب لك واحد ثاني بكره اقسم بالله احلى منه. ممكن اعصابك تهدي؟ قول والله. والله I promise وعد. هاي قلت والله. والله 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 حجيب لك واحد احلى من الوضع. okay؟ واغلى. لا. شو صار هلا؟ شو صار بشخصيتك؟ رحتي تذكرت حتى لو جبت لي جديد حارجع يكون عندي one. subscribe. استنى مو اخذنا الصورة احنا؟ امتى؟ كنا لابسين كفوف. والله هلا حروح ادورك بكل الفيديوهات، ممكن يكون جد بالسيارة. no حدور لك كل الفيديوهات. ما انا بال car. طيب okay ممكن تقولي subscribe شو رح ادور لك عليه. okay subscribe like share bye. okay. حرام. يعني هلا صار فينا نقول مني مني ومن ميلا، هلا صار فينا نقول تصبحوا على خير. bye. الفيديو الجاي شو حيكون؟ ذهب. لا سرد خاتم جديد. استنوا الفيديو الجاي يا جماعة، يلا تصبحوا على خير. We love you. Okay honey والله حجيب لك غلط، شو بدك؟ Okay يلا bye bye. Take me out to California. I feel the day.